شارك مع الدبو الهدف من هذا المهرجان هو في اطار تقليد اليوم العالمي للبيئه من اجل ابراز ان الخروج الى المدينه هذا ما يشارك شيء بارك الله هي عادي نورمال هما العاديين بالنسبه هذو ميراث ديالي هذا كما بالنسبه للكيف ابيض هذو ديكوبرو هذو كذلك هنا واللي تحدث اي حاجه اي سؤال مرحبا انا هذا الشيء ماشي خدمتنا ولكن غير هوايه كنبقينا راسنا مقرعين الله يسهل على خوتنا والله يسهل على الجميع كنشكر الجميع كنشكر الاخوات كاملين حقنا كنشكر بعضهم كنشكر كاع الرئيس الجمعيه ياسين كلشي كنشكر